عليكم السلام. أهلا وسهلا بكم أحبتي في برنامجكم ملاحظات قرآنية، وهذه الحلقة رقم 903، ولا زلنا في محور الحديث الكاذب. ما رأى منكم منكرا فليغيره، نبحث في جذوره التاريخي. عندنا عوام وعندنا فقهاء. الفقهاء كانوا بقى في اضطهاد من أيام المأمون ثم المعتصم ثم الواثق ابن المعتصم، وهذا الاضطهاد قربهم من العوام. العوام يعني أبناء الحرفيين وغيره لا يستطيع أحدهم يعني بسبب إمكاناته العقلية أن يكون يعني عالما مثل الخوارزمي وابن سينا وكذا وكذا، لكن يستطيع بمنتهى البساطة أن يكون فقيها، أنه يقعد جنب الشيخ ويسمع منه الشيخ وهو عمال بينخع ويقول لك حدثني فلان عن فلان عن فلان، يطلع من عنده ويقعد هو يعمل جلسة تانية ويقول لك حدثني فلان عن فلان عن فلان، ويأخذ شهرة. طبعا هو فيما يتحدث به يعني في مجالسه يجلس مع العوام اللي زيه، بالتالي كان أولئك العوام لهم شيوخهم القريبين منهم والمؤثرين فيهم. فمن هنا دي بأول حاجة الرابطة الدينية التي ربطت العوام بشيوخ الحديث أو ما يسمى بعلماء الحديث. من الممكن طبعا العوام دول يكونوا يعني مجرد عوام سلبيين وكذا وبينضربوا على قفاهم ويفروا قدام جند السلطان. كان لابد بقى من عسكرة العوام. احنا الحلقة ديت اسمها تحول العوام إلى بلطجية باسم الحنبلية. طيب هم عوام يعني تحولوا إلى ميليشيات مسلحة. هذا التحول برضه بيرجع لعصر المأمون. ليه؟ الرشيد هارون الرشيد سنة 186 حد إلى الكعبة وكتب ولاية العهد لأبنائه على التوالي: محمد الأمين ثم عبد الله المأمون ثم القاسم المؤتمن. تولى الأمين سنة 193 بعد لما مات أبوه، وتفاقم الخلاف بين الأمين والمأمون في العام التالي مباشرة، وتطور فأعلن الأمين خلع أخيه المأمون من ولاية العهد وأعلن الحرب عليه، واشتعلت بينهما الحرب. ففيها انهزم جيش الأمين محمد الأمين وتقهقر، وتقدم جيش المأمون فحاصر الخليفة المهزوم في العاصمة سنة 197، وعجز جيش الأمين عن الدفاع وتخلى عنه معظم جيشه، فدخل جيش المأمون بعض أحياء بغداد، وهناك قام عوام بغداد بالدفاع عن مدينتهم، فأتوا بالعجائب إذ كانوا يحاربون عراة وبأسلحة بدائية، فأطلقوا عليهم لقب العراة. وكانت لهم فنون في الحرب لا يعرفها الجنود المحترفون. لكن أهم شيء يعني استولى جيش المأمون على كل بغداد، وأصبح المأمون الخليفة بعد قتل أخيه بين سنة 198. ولكن ظل المأمون في فارس في مر، تاركا بغداد تلعق جراحها بعد التدمير والقتل. فغياب المأمون شجع على استمرار العوام اللي هم كانوا بيسموهم الطرارون أو العيارون في لعب دور عسكري وسياسي، وحمل يعني ابتدوا بقى ناس مسلحة وفي اضطراب والخليفة مش هنا، فابتدوا بقى إيه يعني يتحولون إلى ميليشيات، بعضها تحترف السلب والنهب، وبعضها تحمل شعارا دينيا اللي هو الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر. ف يعني فشل قطاع الطرق، وكان لهم زعيم اسمه الحسن الهرش احترف السلب والنهب وانضم الى جماعات من الجند، فتصدى لهم متدينون من العوام، وظهرت حركه جديده اسمها المتطوعه لها رئيسين، واحد اسمه خالد الدريوش بدون هدف سياسي، والاخر سهل بن سلامه كانت اطماع سياسيه. وانتهى هذا الهرج بقدوم المأمون إلى بغداد وسيطرته على مقاليد الأمور سنة 204. لكن يهمنا أن في هذا الوقت يعني في أحداث 201 يقول الطبري: وفي هذه السنة تجردت المتطوعة للنكير على الفساق في بغداد. ويذكر بقى رئيس المطوع خالد الدريوش وسهل بن سلامة وأبو حاتم من خراسان
والمتطوعة دول يذكروا طبعا ان هم النفساء الحربية والشطار، الشطار يعني قطاع الطرق، الذين كانوا بغداد والكرخ آذوا الناس أذى شديدا، وأظهروا الفسق وقطع الطريق وأخذ الغلمان والنساء علانية. فكانوا يجتمعون فيأتون رجل فيأخذون ابنه فيذهبون به فلا يقدر أن يمتنع، وكان يسوء رجل أن يخرجهم أو يصلهم فلا يقدر فلا يمتنع عليهم، فكانوا يأتون القرى ويتكاثرون عليه ويأخذون ما قدروا عليه من متاع ومال إلى آخر ذلك. دول بقى كانوا بلطجية بالمفهوم بتاعنا، يفرضون الإتاوات على الناس، أو بتعبير العصر العباسي يخفرون الناس، يزعمون أنهم يحمون السكان بمقابل دفع إتاوة. وكانوا يجبون يعني يأخذون الجميع من المرة في الطرق والسفن وعلى الظهر ويخفرون البساتين إلى آخره. ثم تطرفوا فهاجموا مدينة قطربل فانتهبوها علانية وصاروا يبيعون ما سلبوه في أسواق بغداد. وبعدين تحرك بقى لمواجهة بقى ناس تانيين من العوام، وظهر بقى الحركة المتطوعة، ووقفت ضد أولئك الفساق. وطبعا زعيم خالد الدريوش رفع شعار أمر بالمعروف والنهي عن المنكر وجمع الناس وصد الفساق إلى آخره. وبعدين ظهر جندي خراساني بنفس الموضوع، وتسلح مصحف علقه في عنقه وبايعه الناس حتى الأشراف على قتل من يخالفه، وعمل ديوان يكتب فيه أسماء من بايعوه، ومنع البلطجة من أخذ الزوات من الناس. ودخل بقى سهل بن سلامة في صراع معقد مع جماعة السلطة المتحكمة. وبعدين تعقد الصراع أكثر بظهور إبراهيم المهدي اللي هو ابن عم الخليفة المأمون الذي أعلن خلع المأمون، وبايعه عوام بغداد واطلقوا عليه المبارك. واستعان إبراهيم بن المهدي بعوام بغداد واستولى على جنوب العراق والكوفة وسواد العراق عام 202. وبعدين ده كله خلص وانتهى بمجيء الخليفة المأمون إلى بغداد والسيطرة على مخاليد الأمور سنة 204. لكن ده بقى عمل إيه بقى؟ عمل بقى إن أصبح العساكر يعني لم تصبح الجندية أو العسكرة قصرا على الجيش الرسمي للدولة العباسية، لكن ظهر العوام وأصبحوا مسلحين، وأصبحت لهم تجارب في الحرب، سواء كانت يعني ضد جيش المأمون لما كان جيشه بيهاجم الخليفة محمد الأمين، أو فيما بعد في مباني عصابات السلب والنهب، وبعدين العصابات المطوعة. ناس بقى ما عادوش بقى يعني سلبيين، بل أصبحوا مسلحين ويجيدون استعمال السلاح. يبقى دلوقتي تجمع حاجتين. الحاجة الأولى أن أولئك العوام انضموا للفقهاء، والطريق الفقه بالنسبة لهم سهل جدا، وبعدين بعد كده تعسكروا واصبحوا وكذا. ومن في الاخر بقى لما تعسكروا منهم بقى من احترف الامر بالمعروف والنهي عن المنكر، يعني اصبح له شعار ديني. فوجد هنا بقى من نسميهم بقى الحنابلة، بس كانوا بيبحثوا عن دور، ولقيوا الدور ده، وفي ايدهم بقى ان هم يعني يقومون بما يستلزموا هذا الدور. معهم بقى هدف ديني، ومعهم سلاح، ومعهم قدرة على استعمال السلاح. بعد كده بقى جاءت بقى الفرصة الكبرى في حركة أحمد النصر الخزاعي في خلافة الواسق. أهلا وسهلا بكم أحبتي، نرجوكم على القرآن في قناة القرآن في موقع القرآن، تنزلوا المشاركة بالشير واللايك، وعليكم السلام.